كيف رح تعملوا الثورة، كثير مهم نقول ما بنعرف وما نكون مستحيين انه ما بنعرف، لانه شيء صعب، وكمان لان هيدا بخول الثاني يفوت معنا، قل له تعا فسر لنا انت كيف رح نعمل تكلنا سوا نلاقي، لانه ما بتخيل حدا بيعرف، لانه ما بتخيل انه هيدا مشكلة mentalisable. انا بشتغل كثير على les cas théoriques، بهمني كثير كيف القصص بتمشي، ولإلي ما في cas théorique على كيف واحد في يحسن لبنان. J'ai eu le temps de réfléchir sur la condition humaine. ألبير مخيبر، welcome to سردي. Merci. Bonsoir. Bonsoir. أول شيء قبل ما نبلش بدنا نشكر رفيقنا فيليب يعقوب، لأنه هو خبرني عنك ومدى بعتقد كانت عارفة عنك من قبل. قال لي ضروري تجيبه لألبير، he's a super smart guy. وبعدين تعرفنا إنه أنت you are a doctor in neuroscience و specialized in cognitive psychology و clinical psychology بعتذر. And يعني صار لك فترة كمان عم تحكي عن لبنان بالضبط شو عم بيصير، وشفت مقابلاتك مع مختبي مجتمعين وجاد غصن، وحكيتوا كمان عن كيف بيفكر اللبناني، يعني كيف عم بيعيش and what have you. وانا وميديا بعتقد اول ما بلشنا البودكاست عم نجرب كمان كيف يعني نفهم كيف مركب لبنان، يعني باطار اقتصادي، باطار تاريخي، وهلا كمان معك باطار شوي psychologique، ايه نفسي نفسي. And بعتقد اول سؤال بعتقد بنساله هو شوي سؤال شوي broad، بس انت برايك كيف مركب دماغ اللبناني؟ انا ما كثير بحب الاستثنائية تبع اللبنانيين. دماغ اللبناني مثل دماغ حيلا انسان تاني دماغ، بس هو دماغ الانسان شيء كثير معركج بالمطلق. اذا بحب شغلي، بحب شغلي لانه في كثير قصص بعد ما بنفهمها. يعني الدماغ هو بركي اخر عضو بجسم الانسان هالقد بنفهم قليل عنه. القلب فينا نحط واحد محله، العضل، المعدة، اكثرية الاعضاء تبع الجسم اللبناني تبع جسم الانسان صرنا تقريبا نفهمهم. الدماغ بعدنا كثير، بعدنا كثير كثير بعاد انه نفهمه. وهيدا الشيء بخلي يصير في تضاربات بالطرقات كيف بنفسر الانسان، يلي هو شيء مشوق لحدا بيدرس الدماغ وعلم النفس، وبنفس الوقت شيء كثير بيعصب، لانه مرات بنحس انه كثير محدودين بشو فينا نعمل، ان كان بشغلي كمعالج نفسي ك psychologist، اما بشغلي كباحث ب cognitive science و neuroscience. بقى دماغ اللبناني هو دماغ انسان انحط بوضع كثير فيه ريبه، ريبه يعني uncertainty، incertitude. والريبه هي بركي من اكثر قصص انا بدرسها، كيف دماغنا بيعالج، كيف نقدر نفهم وقت نكون بوضع ريبه، كيف فينا نفهم بوضع وقت نكون بوضع uncertainty او incertitude. لانه بالاخر هو كل واحد منا، يعني تنفكر فيها اذا نحكي شوي cognitive science، في شقفة كبيرة منها فلسفة. يعني بركي رح اعمل détour، بعمل كثير détour ات، معلش. ما بالعكس، هيدي شغله رح اجرب افسر شو cognitive science تقدر افهم، تقدر افسر من وين عم بحكي. So من كثير فترة كنا ندرس الانسان بكثير مواضيع مختلفة، يعني كان في من ميله مثلا السوسيولوجيا عم تدرس sociologie، الفلسفة عم تدرس الفلسفة، علم النفس عم يدرس psychologie، ال neurologie عم تدرس علم الاعصاب، ال neuroscience عم ندرس الدماغ، ال linguistique عم ندرس اللغات، الانثروبولوجيا عم ندرس ال species، ال espèce. ومن كم شي 20 30 40 سنة في بعض الاشخاص قالوا ما بقى فينا نكفي هيك، ما فينا يكون عندنا نظريات مثلا بال psychologie ما بنعرف اذا موجود، اذا cohérent، اذا بيلائموا مع شو بنعرف عن الدماغ. مثلا حدا بده يجي يقول ما بعرف في اللاوعي ال inconscient، okay كثير منيح، بدنا نقدر نفهم بالدماغ كيف بيمشي، كيف بيتاثر عليه بال sociologie، كيف بيتاثر عليه بال philosophie، كيف بيتاثر عليه بال anthropologie. So cognitive science، les sciences cognitives، ما بعرف بالعربي كيف بيقولون للاسف، في كثير مصطلحات هلا بنحط نحن ترجمه، ما تعطي الهم، كثير صعب تلاقيهم، رح تتعذب. بس هيدا منشان هيك بحب اعمل مداخلات كمان بالعربي. هن الناس قرروا انه لازم ندرس الانسان من كل الانحيه تبعه، يعني لازم وقت انا اعمل cas théorique، وقت انا اعمل نظرية، لازم تكون ملائمه على كيف يمشي دماغ، على كيف واحد بخبر قصة حياته، يعني ال psychologie تبعه، على الصعيد الفلسفي، على صعيد السوسيولوجي، على صعيد ال linguistique، على صعيد الانثروبولوجي. so وقت بدنا نحكي عن دماغ اللبناني، عن دماغ الانسان، لازم دائما نكون عم نحطه ب context، باطار. ودماغ اللبناني اللي بتخيل الشيء ال spécial تقريبا، يعني ما انه كثير spécial، بس انه هو الاطار تبعه، انه نحن ببلد وين عندنا ريبه كثير عالية. وانا بدرس كثير بهمني موضوع ال uncertainty، لان بالاخر اذا بنسال حالنا شو هي الشخصية مثلا، شو يعني ال personnalité تبع حدا؟ الشخصية شخص هي بس كيف كلنا من الريبة تبع العالم. لانه وقت نفكر فيها العالم المفروض يكون شيء stable. يعني الناس مثلا رح تحضر هالحلقة رح تشوف نفس الصورة، رح تسمع نفس الكلمات. يمكن ناس تقول wow ها احلى حلقة حاضرها بحياتي بسردي، ويمكن ناس تقول هذا الزلمة عم يتفلسف، اضرب شيء شايفه بحياتي. انا بهمني هلا بنشوف، هلا بنشوف. انا بهمني افهم ليش، بهمني كيف من واقع مشترك كل انسان في يوصل على راي مختلف، كيف فينا نحضر نفس الفيلم ويكون عندنا غير اراء، فينا نتعرف على نفس الاشخاص ويكون عندنا غير اراء. وهيدا الشيء كله بيصير بكيف بنخفف الريبة، بكيف نعمل stabilisation du réel، كيف نعمل réduction de l'ambiguïté. مثلا الشخصية، شو يعني الشخصية؟ الشخصية هي انه تنقول مثلا واحد عصبي. شو يعني زلمة عصبي؟ زلمة عصبي يعني انا عم بمشي بالشارع، حدا بينكزني بكتفي، ينكزني بكتفي، ما بعرف ليه نكزني بكتفي، في uncertainties، incertain، في ريبه. اذا انا زلمة عصبي رح ابرم له شو مشكلتك، رح خفف الريبة واخذ هالنكزه كانه هيدا تعدي علي. واذا انا مش عصبي نفس الشيء رح يصير، رح اضرب كتفي فيه، رح اقول لحالي sorry وكفي طريقي، وهو يبرم يقول لي sorry وبنكفي طريقنا. اذا حدا بغار بتلفن للشخص اللي معه بال couple، ما بيرد، ما بيرد، هيدي ريبه incertain، ما بعرف ليه ما رد الشخص. اذا انا بغار رح اقول عم يخونني، عم تخونني. اذا انا ما بغار رح اقول okay ما ردت، عم ما رد وخلصت القصة. هلا بترجع بتلفن لي، هلا بترجع بتلفن لي وخلصت القصة. so كل السر هو كيف انا كل واحد منا بثبت الواقع، وتثبيت الواقع في يكون كتير عالي وكتير واطي حسب قد ايه الريبة. مثلا اذا هلا انتم بتقولوا لي، انا ما بعرف هلا اذا انتم عم تفكروا شو انا عم اقول interesting، اما ما خصه بشو كنتم مفكرين رح اقول. رح انا بس عايز ثبت الريبة. ها اذا انا زلمة عندي نظره ايجابية عن حالي، عندي good self esteem، حقول انه اوف عم الاقي شو عم اقول كثير حلو. واذا انا عندي bad self esteem رح اقول انه عم يزهقوا حياتهم، عم يقولوا لشو عزمناه، ورح تسبوا لفيليب وقت نخلص الحلقة. بس كمان مرات في اوضاع فيهم اقل واكثر ريبه. اذا انت هلا بتقلي ليك البير sorry رح قطشك، بس تغلبطنا ما كان لازم نعزمك ومتسكر هون الحلقة، ما في اقول لحالي عم تسكر الحلقة لان لقيتني كثير ذكي، بدي اتقبل انه صار شيء غلط. so حسب les cadres les contextes في يكون في كثير uncertainty وقليل uncertainty. الوضع بلبنان الشيء ال particulier تبعه انه تقريبا كل شيء incertain. يعني مثلا انا عايش بفرنسا، اذا انا على اشارة سير عم سوق، بقطع اشارة السير الحمراء، في اعرف انه probably رح اكل زبط، عندي prédictibilité. اذا انا عندي contrat de travail مثلا، هون في شيء اسمه CDI، contrat de travail à durée indéterminée، بعرف انه في اخذ قرض من البنك ورح اقدر سدده وما حيصير شيء فجاة وما حقدر بقى يكون عندي، لان بعرف حتى اذا انشحطت عندي assurance بتخليني اقدر سدد القرض تبعي. so انا عندي بقدر اعمل projection، لانه ال incertitude واطية من وراء اطارات القانون، من وراء وجود دولة، من وراء وجود بعرف انه رح يصير في انتخابات، بعرف انه رح اتخرج، بعرف انه عندي شغل، بعرف انه عندي بيت، المؤسسات ماشية، بعرف انه عندي كهرباء، بعرف انه رح اقدر اقول لك الساعة 7:30 رح اتلاقى معك ورح نقدر نعمل Zoom et cetera. بلبنان ما عنا اياهم كلهم، ما في. so ما في شيء منه، constantly بالمجهول، يعني عم تضلنا constantly بالريبه. so وقت يكون في ريبه كتير عالية كل واحد في يخبر القصة اللي بده، وقت كل واحد في يخبر القصة اللي بده بصير كتير صعب تعمل تبني حيلا شيء. so المشكلة الاساسية لإلي بلبنان هي انه هالريبه الدايمه بتمنع شعب يقدر يبني شيء على المدى الطويل، وتبني مجتمع بده شيء ينبنى على المدى الطويل. so دماغ الانسان اللبناني، تنرجع على السؤال الاساسي، تقدر دائما ببرم ببرم ببرم، بس بجرب ارجع على السؤال الاساسي، ما هذا بدنا اياه. هو انه دماغ اللبناني كل الوقت بحاله incertitude، بقى بده يخبر حاله اخبار تيقدر يمشي لقدام، وهيدا شيء كثير صعب. ايه، وفي سؤال كمان كنا عم نتساءله، بنتساءله دائما، مش بس انا ومعين، بس الناس حوالينا، وبكون اكيد انت بتتساءله انه ليه اليوم اللبناني مع كل يلي عم بيصير ما عم بيعمل شيء؟ يعني ليه كان ما عم بيفعل؟ يعني كانه مبنج وناطر الفرج، وناطر الفرج يعني، او ناطر تحقيق، او ناطر انه الوضع الاقتصادي يتحسن، او ناطر رياض سلامه يقول لك okay فيك تسحب مصرياتك من البنك، او تدخل خارجي. يعني constant state of ناطرين. وما بعرف اذا هذا الشيء نحن يعني هذا الشيء اجتماعي نحن قدرنا نعمله، ولا it's something else. وهيدا هلا عم بيصير، او نحن اللبنانية دايما من زمان نحن هيك انه ناطرين، نحن قاعدين بالنطره. في كتير كوشات للجواب على هذا السؤال، رح جرب اخذهم وحده ورا الثانية. اول شيء صرت رح جاوب بجوابين عكس بعض، كمان مرات بعمل هيك. بس اول شيء رح ما وافق مع السؤال، ما بتخيل نحن ناطرين، بتخيل في كتير لبنانية عم تجرب تعمل قصص. ما بعرف اذا انتم بتعتبروا حالكم ناطرين. نحن لا، اثنيناتكم عم تجربوا ما تنطروا. وكل واحد بتساله هذا السؤال بيقول لك انه انا لا، بس البقية ناطرين. هيدا شيء كثير عنا اياه بلبنان، انه هن ما عم يعملوا بس نحن ايه. وكل ما تتعرف على حدا بيقول لك هن ما عم يعملوا، نحن ايه. انا بجرب قد ما في يكون على الارض، تكون بلبنان بالمظاهرات، بعدة مشاريع انعملوا، وبالعكس بلاقي كثير ناس عم تعمل كثير قصص. بس في فرق بين نعمل ونقدر نوصل لمحل. بس مثلا ثلاث ارباع الناس بتقول لي بدنا نتخلى عن كل الطبقة السياسية اللبنانية. كثير قليل تلاقي حدا يقول لي انا بحب الزعيم، مع انه موجودين اكيد في ناس بحبوا الزعماء، بس في كثير ناس اكثر بيقولوا لي انا ما بحب الزعيم، بس بعدين بيصوتوا لليستا انتخابية من الطبقة السياسية. كثير من اصدقائي بيكونوا بالمظاهرات، بياكلوا قتل، بيقوصوا عليهم، بيعملوا بودكاست، بيعملوا انستغرام pages، بيعملوا NGOs، بيعملوا شغل bénévole، ان كان بالصليب الاحمر، بالكشافه، لتبرع الدم. ماني موافق. انا كمان بشتغل كثير على الاخبار اللي بنخبرهم لحالنا، القصص. دماغنا مثل storyteller، والقصص اللي بنخبرهم لحالنا بيأثروا كثير على كيف بنشتغل وشو بنعمل. وبلبنان بنحب كثير نخبر هالقصة، وين بنضهر حالنا من المعادلة، وبنقول الشعب اللبناني ما كانه نحن مش شقفة منه، بس عم نكب المسؤولية على غيرنا. يعني كثير قليل تلاقي حدا ما يسالني هيدا السؤال، وكثير قليل ما قال له انت ما عم تعمل شيء، اللي مبلا انا مبلا، بس هي لا. بس لا، بتخيل في كثير ناس عم تعمل قصص، بس صعب الوضع، صعب لانه في بالوجه كثير ناس عم تجرب ما تخلينا نوصل. وهون بوصل على ثاني جزء. اول جزء بتخيل السؤال، ال premise تبع السؤال منهم nécessairement مزبوطين. بتخيل في كثير قصص، كثير ناس عم تجرب تعمل شيء، ومهم نخبر هالشيء تنظهر من état psychologique اسمه learned helplessness، الاكتئاب المعلم. يعني وتنصير اذا انا مفكر ما في يوصل لمحل بوقف اعمل قصص، اذا انا كل وقت عم خبر على حالي قصة انه ما حدا عم يعمل شيء، رح وقف. بتصير self fulfilling prophecy، يعني كأنه شوي مثل ال self fulfilling prophecy، بس على negative، self fulfilling self defeating prophecy. 100% it's self defeating prophecy. ما اذا موجود هال concept، بركي لازم اكتب عنه. I think you have to write it down قبل ما تطلع الحلقة. تاني نقطة، تاني شقفة من السؤال يلي هي تنقول إنه الناس ما عم تعمل شيء. Let's go from these premises يلي ماني موافق معهم، بس مرات بنعمل شيء اسمه thought experiments، بنتخيل قصص مش موجودة بس نقدر نفكر بالموضوع. So بنعمل expérience de pensée. تنقول الناس ما عم تعمل شيء ليه؟ بال psychologie في شيء اسمه intention action gap. الجورة بين وقت أنا عندي ال intention أعمل شيء وقت أعمل أكشن. مثلا ال procrastination هي intention action gap كثير كبيرة. في اقول لحالي انا بدي اوقف دخن، وضلني 3 سنين عم اقول لحالي بدي اوقف دخن، عم 10 عم 15 عم 20، في اقول لحالي بدي. so ال intention action gap بتتاثر بكثير قصص. انت تقدر تقطع من intention ل action. اول شيء بده يكون انت تقدر تقطع من intention ل action. اول شيء بدك تقدري تعمليه هي انه اول شيء تفكر انه ممكن يزبط هالشيء، انه ممكن نوصل لمحل. بلبنان كل مرة بنجرب نصغر ال intention action gap ما بنوصل لمحل. مثلا ما بعرف، انا كنت المظاهرات ب 2015 تبع طلعت ريحتكم، انه نزلوا حرس المجلس كانوا عم يقوصوا علينا برصاص الحي. شو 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 بدك اعمل بال intention action gap تبعي؟ انه باكل رصاصة وبعدين شو بعمل؟ لانه عم بطلب بس انه الناس تشيل الزبالة. Laïc Pride، عملنا Laïc Pride مسيره للعلمانيه بشي 2013 اذا ماني غلطان. طلع نبيه بري قال انا مع العلمانية، صار الناس تتهمنا انه نحن مع نبيه بري، ما وصلنا لمحل. 17 تشرين سميناها ثورة، بس انه ثورة هو المبدا، بتسمي الثورة وقت تكون خلصت، وقت تكون غيرت طاقم سياسي. يعني الثورة الفرنسية صارت ثورة وقت انقطش راس الملك، مش وقت راحوا على الباستيل، لانه لو راحوا على الباستيل والملك بقى ما كانت révolution. سميناها ثورة بس ما تغير كثير قصص، منا ثورة لانه ما صار في نتيجة ثورة. مع انه انا ما نسميها ثورة وبسميها ثورة، بس ما ال intention action ما تسكر، يعني بقيت على niveau ال intention بس ما صار في انه استعجلنا يعني اقول لك بال terminology. يعني النية هون، النية هون، بس الفعل منه هون. ما في نتيجة لانه مش الحق على الشخص دائما، لانه صعب، لانه في بوجنا طبقه سياسية، نظام سياسي صار له موجود اكثر من 30 سنة، محنك معتق، موجود بكل الطبقات، ان كان بالبلديه، بالجامعات، بالنقابات، بالبرلمان، بالحكومة، بالمحافل الدولية، بالسعودية، بايران، فرنسا، بامريكا، وين ما كان. ونحن عم نجرب، بس تجرب مش يعني رح تنجح. so من جهة في ما بتخيل ما عم نجرب، تخيل في كثير ناس عم تجرب وبعد فترة ما في لوم انه تتوقف لانه ما عم توصل لمحل. اذا انت بتجرب كل يوم تحمل سيارتك وما تقدر، بعد فترة بتوقف تجرب تحمل السيارة. ومن ثاني ميله في انه صعب، لانه في بوجنا ناس actively عم يجرموا يقمعونا كل يوم، و illusion نخبر حالنا انه الوضع بس واقف علينا. يعني في mythe qui veut peut، يلي بده بيقدر، شو كان، لابد ان يستجيب القدر. ان ارادت الشعوب، ما بتذكر شو ال proverbe، لابد ان يستجيب القدر، شيء هيك، قدري القدر، وما بتذكر. مش مزبوط مش مزبوط، لانه هيدي اسمها surresponsabilisation de l'individu. وتنحط كثير الحق على الشخص انه اذا واحد بده رح يقدر. لا، في عوامل اقتصادية، في عوامل سياسية، فيك تنقتل، فيك تغتال، فيك تنقمع، فيك تنكب الحبس. شفت انه عملتوا حلقة مع شخص لان دخن صاروخ راح على رومي مدري كم سنة. هيدا شو مش الحق عليه. وكتير غلط نحمل المسؤولية على الاشخاص، نقول الشعب اللبناني ما بيعمل شيء، الشعب هذا، لانه عم نكون عم نبرئ ال system. صح، يلي هو انه هن مجرمين، قتلة، حرامية، سراقين، فاسدين، مدعومين من الخارج، et cetera. كل مرة عملنا تحركات شعبية تخونا، وبعدين بنشوفهم لحن بروسيا وبفرنسا وبامريكا وبالسعوديه وبايران، بعدين نطلع نحن جماعة السفارات وما بعرف شو عم نقبض، بكبوا هيدا ال label علينا كرمال يقدروا يحجمونا، ونحن بنصير بنخون بعض، بنصير بنخون بعض. اكيد، لانه بنوقع بهالفكره اللي هي شوي كمان 100 امريكاني ليبرالي، انه الشخص بيقدر، بس نحن حيوانات اجتماعية، l'homme est un animal social، عايزين بعض. من هيك لازم كثير ننتبه على الاخبار اللي بنخبرهم لبعض. الشعب اللبناني عم يجرب قد ما بيقدر، بس صعب صعب صعب. ليه اقول لك عم بيقولوا هذا الشيء؟ يعني عم بيقولوا هذا الشيء كرمال يكبوا مسؤولية عن حالهم، كرمال ما يتضامنوا، لانه عم نشوف مثل ما عم بتقول بيحطوا شيء اسمه mind virus، بيقولوا انه هول جماعة السفارات، او بيقولوا هول مدعومين من هالكذا، او مثلا انه من جهة سياسية، او يعني عم بيجربوا يركبوا علينا ملفات اذا بدك، واشاعات كرمال يقدروا يخونونا. اذا يعني كرمال نهرب من المسؤولية، كرمال نقول انه okay نحن جربنا وليك شو صار وخلينا ننتقل على شيء ثاني. Is that what's happening? So السلطة بتعمل déploiement لكثير اساليب وقت يكون في قوى شعبية عم تطلع. في الحجب الإعلامي، ما عندنا إعلام، ما بتطلع على التلفزيون، ما بيعرف، في التخوين، et cetera. ليه بنقول لبعض هالقصص؟ لعدة أسباب، وهدول مش أسباب بس لبنانية. وتنكون وقت حدا يكون activist، وقت حدا يكون عم يجرب يناضل، في فخ كتير بنوقع فيه بسهولة. مثلا بفرنسا اليسار بيوقعوا فيه كتير بسهولة، la gauche، اسمه النقاوة الفكرية، la pureté intellectuelle. بنصير بدنا الشيء يكون parfait. في مثل بالفرنساوي بيقول le mieux est l'ennemi du bien، يكون شيء احسن بيكون ضد الشيء المنيح. فمثلا انا كثير مرات كنت باجتماعات وين في تنقول عده مجموعات من عده مجموعات مستقلين بنجرب نشتغل سوا، متفقين على 90% من القصص، وفي شقفة صغيرة وين مش متفقين، إن كان على موضوع ما بعرف خاصة بسوريا، خاصة بحزب الله، خاصة ما بعرف شو. okay ما بدنا بقى نشتغل سوا. في نقاوه فكرية، pureté intellectuelle عند ال activiste عادة، تنحس حالنا طاهرين. ومثلا انا كثير عملت محاضرة بلبنان عن comment créer le dissensus، كيف نختلف بالراي. مش عايزين نحن نتفق، عايزين نتعلم كيف نختلف ونشتغل سوا على الحالتين. so بتخيل بنصدق هالقصص تنقنع حالنا انه نحن مناح، تنقدر نتقبل انه ما عم يصير شيء، انه ما عم يصير في تغيير. وقت انا اقنع حالي انه من كم يوم صار في على ال social media مثل هيك ميني كريزه بين شخصين. شخص عمل interview، حكى، ما بدي اعطي اسامي ما بيهم، بس شخص عطى interview عن حزب الله، وشخص تاني عمل له انه انت عميل و etcetera و etcetera. مع انه هذا الشخص شغل كثير كان لغير مواضيع، ما بتخيل هو عميل. بتخيل هيك بنحس حالنا انه نضاف، انه انا الطاهر، بس الطهارة ما بتوصل لمحل. وفي عده عوامل، في نقطة ال pureté intellectuelle، في نقاط تبع حس حالي ما عم ساوم، ما عم بعمل compromis، في نقاط تبع السلطة again عم تخون، عم تخلي ما يقدر يوجد شيء. بيقولوا عنا كمان انه inexperience بالسياسة. Exactly، inexperience. في كمان انه ما بنعرف كيف، ما بنعرف كيف. بالاخر الانسان بيتعلم من شو بيشوف. ونحن بلبنان ما كان عندنا بحياتنا موديل سياسي فعال. كيف انا بدي اقدر اعمل؟ يعني بيجوا بيقولوا لي اخر انتخابات انتم اللي وطني طلع قال هيدا هيك وهيداك طلع قال عكس بعض، ما نكون متفقين مع بعض. طبيعي اول مرة بنعمل هالشيء، بس انه نفكر انه وقت تشوف اثنين عونيه هن متفقين مع بعض ام متفقين بينهم وبين حالهم، لا. بس ليه في انا بشتغل على شيء اسمه كمان cognitive biases، ال biais cognitifs، التنافرات الفكرية، وقت دماغنا بيضيع شيء بالتفكير. مثلا بنحط standard للقوى السياسية الشعبية كتير اعلى من standard بنحطهم للاحزاب. صح، مش معقول. نحن بنسمعها كل الوقت، ها نحن بنسمعها كل الوقت لانه نحن activist وبالشارع، واكيد دائما بيقولوا لنا وينكم، ليه ما بتنزلوا؟ هيدي يعني. وكمان بيقولوا، بيلومونا نحن منتشرين، بيلومونا انه انتم الاحزاب التغييريه ما انكم متفقين مع بعضكم، ما عندكم ذات المطلوبات. ما فينا نكون متفقين على كل شيء مثل ما كنت عم بتقول، والضغط علينا انه من ورانا مش عم بيصير في تغيير. لا ومش عم نعمل شيء. وكمان كان في incident، مش incident، شيء كثير بيضحك، شيء بيلعن النفس actually وبيضحك. كان في Clubhouse event، وحدا كان عم بيستضيف كل الاحزاب التغييريه او المعارضين اذا بدك، وهو فوت الكتائب كحزب معارضة، وفي عالم بيعتبروا اكيد الكتائب مع تاريخهم ما بيعتبر حزب من المعارضة، بيعتبروه حزب من الطبقة السياسية، بس انه هلا ما عنده هالقد seats وهلا عم بيتعارض، يعني opportunistic هيك بيعتبروه. وشافوا اللوجو تبع الاحزاب التغييريه مع الكتائب، وشوف كيف العالم جنت انه انتم عم تتحالفوا، انتم عم تعملوا هيك، يعني ما حتى قريوا المضمون دغري. ليه عم بقول هذا الشيء؟ لانه كانوا مستعدين دغري ينطوا على فكرة كرمال بس يفختوا بهيدا الشيء، لانه حاطين standard كتير عالي. مش معقول، ما فيك تعمل شيء بقى. هلا انا لالي اذا صاروا الكتايب صار déjà عملنا ووسعنا في شيء اسمه fenêtre d'Overton، قد ايه عم توسع النطاق، déjà وسعته كثير. انا عم بحكي بيكون في ناس ما في ولا الكتايب ولا حدا من السلطة، وهيدا الشيء بيصير. فوت الكتايب انه بفهم حدا يجن على الكتايب لسبب ان كان بس لانه اقطاعيه، نفس العائلة هي الكتايب. اكيد اكيد absolutely اكيد same old. قبل ما نوصل بيكون عظيم. بس النقطة اللي عم تحكي عنها انا ليا كثير interesting بلا حزب الكتايب، يعني بيكون في event، في مثلا شربل النحاس بيحترق دين الدنيا، في ما بعرف في حدا طلع قال شيء صغير بيحترق دين الدنيا. ومش بس من جوا، من كمان الناس. يعني انتوا عم تقبضوا من السفارات بقى رح صوت لحزب بيكون ما في للمستقبل، بيكون حريري بعده جاي من السعودية معه، من السعودية fresh fresh money. يعني فيها مثل illusion cognitive، وين لانك انت جديد عم يحطوا عليك standards تقريبا ما بحطوا لها ولا شيء ثاني، لا ولا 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 شيء ثاني. يعني في يطلع العونيه نهار يكونوا مع حزب الله، نهار يكونوا ضد حزب الله، نهار يكونوا مع حزب الله، نهار يكونوا مع حزب الله، تقطع يتحالفوا مع القوات ويرجعوا يحاربوا القوات، ايه يرجعوا يتفقوا مع الكتائب، يرجعوا يتخانقوا على الكتائب، كله بيقطع. تطلع انت بتقول بحب الشاي، بعدين بتقول بس بفضل القهوة، انت ما عندك مبادئ، ما فينا هيدا احترق دين الدنيا، خربت القصة. وفي الاخبار بنخبرهم لحالنا كمان. بس ليه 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 هيك؟ ليه ليه؟ لانه كثير اسباب. اول سبب هو ال familiarité. في شيء اسمه loss aversion، بنفضل ما نخسر شيء بنعرفه من انه نخاطر نفوت بالحيط بشيء جديد. بنعرف مصايبنا. في مثل بالعربي بيقول عصفور بالايد احسن من 10 على الشجرة. هيدا هو الوضع، يعني بنتكمش بهيدا العصفور. ايه عندنا عصفور ميت معفن ما بقى فيه شيء بايدنا، بس على قليله عصفور. قد ما بدك، قد ما بدك طيور بالشجرة، فينا يمكن بالشجرة نكون قاعدين معهم، بس بفضل ضلني لقطة. وبنرجع على النقطة الاساسية، لانه في ريبه، لانه في incertitude. يعني كل ما الوضع يسوء اكثر، كثير paradoxal الوضع، بس كل ما الوضع يسوء اكثر كل ما اصعب نغير الطبقة السياسية. so ما في break، ما في breaking point، يعني عم بتقول لا ما في switch. breaking point هو اكبر كذبه بركي بالعالم. okay، فيك تضلك ناطر، تضلك ناطر، تضلك ناطر، تضلك ناطر، تضلك ناطر، وتتدهور الامور اكثر، وتتدهور الامور اكثر. فمش مش مزبوطه انه اذا لازم تخرب تزبط. لا ايه. تخرب تخرب في هيدا what doesn't kill you makes you stronger. لا، what doesn't kill you makes you almost dead. اذا بتعمل accident سيارة بتنطحن، بس ما بتموت، ما بتصير انت اقوى، تكون مطحون. بس نتعلق، نتعلق بهالافكار. ايه، هيدي هول الرومانسيات، يعني les histoires qu'on se raconte. بنحب نخبر بعض اخبار، بس لا، ما لازم تخرب. تخرب بصير في حرب اهليه، وعملنا حرب اهليه. هل الوضع كان احسن بعدين؟ ما بتخيل. لا لا، ال breaking point هو وقتها توقف يكون عندك امل و la radicalité، وقت يصير ما عندك بقى مساومة على الخارج مش على الداخل. يعني وقت يكون ما بقى رح تقبل بحيلا شيء، مثلا tu rejettes le réel، بترفض الواقع، بترفض كل شيء، ما بيعود بدك تعمل ولا مساومة مع الخارج، وجاهز تساوم قد ما بدك مع الداخل. اسمه in group out group. وهيدي نقطة كتير مهمة. منشان هيك وقتها كنت تعطي example كتايب، اما وقتها رجع ميشيل عون العونية و et cetera و et cetera، بدك une forme de radicalité. ب 2015 طلعت ريحتكم، كتير ناس كانوا معنا كانوا يقولوا لنا انه بس لازم نجرب نساوي، لازم، وكنا نحن كتير متشبصين بالكلهم، يعني كلهم، لانه عايز محل توقف، خلص يصير راسك تنكه وتوقف. وهيدا شيء كتير صعب، لانه بنرجع على نفس النقطة، لانه الاشخاص اللي بوجهنا عندهم كتير اكثر مفاتيح عنا، عندهم المصاري، عندهم المصارف، عندهم الاعلام، عندهم قوى الامن، عندهم الجيش، عندهم البرلمان، عندهم سلاح، عندهم سلاح، عندهم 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 عندهم. ونحن حتى كتير ارقام ما عنا، وهيدا كمان نقطة كتير ما بدنا نخبرها لحالنا. نحن بنفكر انه نحن silent majority، مش مزبوط. مش مثل بامريكا لما يكون في silent majority بيصوتوا بعدين بيغيروا، they tip the scales in politics يعني. ايه لا، نحن بتخيل اذا بنجمع كلنا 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 بعض، ما بعرف قد ايه بنطلع، بس ما بنطلع كتير كتار. ومنشان هيك لازم يصير في شغل local، لازم يصير في شغل على اصعده الضياع منا وفينا، الجامعات، الكشافه، الصليب الاحمر، كل هيدول النقاط اللي اقل مستقطبين، اقل polarisés، من انه بس نحن بلبنان بنضلنا كل وقت مشبصين بالانتخابات النيابية اللي هن شيء كثير كثير polarisant و polarisé، كثير صعب ينعمل. بينما ننظف الغابة تبع الحي تبعنا، نروح ننظف الشاطئ، ونفهم انه هدول كلهم اعمال سياسية. الناس بتفكر انه نروح مثلا ننظف الشاطئ ما خصه بالسياسة، كل شيء سياسي. ال mouvement ات النسائية، mouvement féministe بالخمسينات ستينات طلعوا slogan اسمه personal is political. كل شيء politique، حتى العلم، la science est politique. وبوضع شيء مثل لبنان faut tout politiser، كل شيء، تيكون عندنا على القليلة امل، يصير عندنا على القليلة كم اداه تنحارب. لانه نبيه بري مش فرقانه معه ال post على فيسبوك، حسن نصر الله مش خيفان من خيام بال centre-ville، ما حنضحك على بعض. صح. ليمونا نحن اصلا كنت عم تحكي عن اذا بننظف البحر، في ناس اجوا انتقدونا انه انتم منتشرين هلا ما عندكم شغله وعمله الا تنزلوا على رملة البيضاء او على بحر صور وتشيلوا المازوت يلي نزل من البلبور اسرائيلي، ما عندكم غير شيء تعملوه. عند في كتير قصص لازم نعملهم مزبوط، وعم نعمل كتير قصص، عم نبلش at least كل واحد يعني. بيعمل يلي بيقدر يعمله. عشان هيك ما لازم، من هيك برجع على النقطة الأساسية يعني تبع السؤال، إنه ليش ما بنعمل شيء مش مزبوط. هيدا بنكون عم نحن عم on rentre dans leur jeu، عم نفوت بلعبة السلطة. هو السؤال رح أقول لك وين بيجي، إنه قد ما الحالة دهورت بلبنان وقد ما مقموعين وقد ما الدولار عم بيطلع، يعني لما الدولار وصل على 2000 ناس جنت، واليوم صار 12700 ليرة، والناس هيدا السؤال إنه ليه اللبنانيين مش عم بيعملوا شيء، مستنظرين بيقولوا انه متوقعين انه اللبناني ينزل على الشارع. هيدا السؤال هيدا نزل، بس اليوم عم بيتسألوا انه اليوم اكل قتله. اكيد نحن بنعرف اكلنا قتله نحن كمان، وانت اكيد اكلت قتله لما كنت بلبنان، بس انه الحالة اضرب من ما يلي كانت ب 17 تشرين. مشان هيك الناس بيجوا بيقولوا لنا طيب ليه ما مش نازلين، ليه ما وينو الشعب، ليه ما عم بيتظاهر، ليه ما عم بيروح بيكسرهم بيوتهم، ليه ما عم بيسحبون من بيوتهم، ليه ما عم بيعمل هيدا السؤال. السؤال لما بنحكي عن الفعل لانه صعب. وثاني نقطة هي لانه ما معه يمشي، ما معه ياكل، ايه عنده اولويات ثانية يعني، عنده اولويات ومرة جديدة بينزل وفي خوف، إيه؟ بس ما بيوصل على نتيجة لانه صعب. يعني بينزل الشعب وبيتظاهر وكثير مرات، مرة جديدة كثير مرات الناس اللي بتسأل هيدا السؤال إذا بتسألون لهم طب أنت شو عم تعمل؟ بيقولوا لك أنا عم بنزل. طب okay، بس لكن شو المشكلة؟ إذا عم تنزل ليه ما عم توصل؟ لأنه صعب. ويلي ما بينزل في منه لأنه بعضهم مسيسين، من بعضهم مقتنعين إنه العونية عم يجربوا يغيروا بس ما خلون، إنه الكتايب ما خصهم بالسلطة، إنه القوات هن بيدافعوا عن حقوق المسيحية، انه حزب الله هن عن جد عم يحموا شعبهم، انه امل ما بعرف شو عم يخبروا حالهم، عم يخبروا حالهم عم يصنعوا الامل، يصنعوا الامل انه حريري عن جد عم يجرب يوصل لمحل، انه جنبلاط عم يحمي الدروز. في ناس مقتنعين بعدهم كيف مقتنعين؟ ما هذا السؤال، كيف الشعب يلي، كيف الناس يلي بيلحقوا بعضهم لليوم زعيم، حتى اذا صغار بالعمر، يعني بتشوف شباب بيلحقوا زعيم، وبتشوف اول شيء كيف هن بيلحقوا زعيم لليوم، كيف مقتنعين باللي عم بيقولوه. وتاني السؤال بذات السؤال اذا بدك، هول الزعماء هول السياسيين لما بيشوفوا الحالة بلبنان منهم دريانين انه في شيء غلط عم بيصير؟ هن مقتنعين؟ يعني هن مفتكرين انه عم بيعملوا شيء منيح؟ so حنبلش بالناس بعدين بنروح على السياسي. ايه الناس في عدة situationات، عدة طرقات. اول شيء في الناس يلي مقتنعين انه حزبهم عم يجرب يعمل منيح وما عم يخلوهم، ال fameux ما خلونا تبع العونيه، مقتنعين. في عونيه مقتنعين انه هن عن جد عم يجربوا وما خلون، وبيصيروا بيعملوا شيء اسمه cherry picking، biais de confirmation، biais de sélection، selection bias، confirmation bias. بنقوا النقط يلي بتوافق مع شو بيقولوا وبيتجاهلوا التانيين، لانه بنرجع على فكرة انه كل واحد منا في خبر خبرية وبزع على واقع مشترك، ولانه دماغنا اذا بنحكي بطريقة شوي تقنية ما عنده القدرة يحفظ كل شيء بيصير، بدنا ننقي selective retention. يعني اذا انا عوني رح نقي انه مثلا شوف انه غادة عون عم تجرب تفتح ملفات، يعني نحن عم نجرب نعمل شيء منيح، وبنسى قصص العونيه عم يخبصوا. اذا انا قوات بيقول نحن بالمعارضه، نحن بالبرلمان الوحيدين يلي عم ندافع. اذا انا حزب الله في يقول لحالي لو مش منا كان في داعش بلبنان هلا، يعني شو بدكم احسن من هيك؟ اذا انا جنبلاط etcetera etcetera. يعني في انه لانه في incertitude ولانه ما في طريقه نعمر واقع مشترك، هال multiplicité des réels، هالتعدديه تبع الواقع، في خلينا كل شخص يخترع الواقع اللي بده. صح، multiple realities 100%. وهذا الشيء بيناسب كثير الطبقة السياسية، لانه نحن عندنا مثل plutocratie بتناسب للطبقة السياسية انه كل جمهور يقدر يخبر حاله قصة تيضل ملزق بزعيمه، لانه انا مقتنع انه الزعماء هن حلفاء، يعني جعجع وعون والكتايب والتيار المستقبل وحزب الله وجنبلاط كلهم حلفاء. هن مثل، تخيل قلت هال metaphor، هن مثل في ملعب basket بيعملوا فرق بيلعبوا ضد بعض، بيلعبوا ضد بعض بيكونوا اخصام، بس ممنوع يجي ولا لعيب جديد. so بيخلطوا بين بعض، بيعملوا pair و impair، وبيعملوا مرات انتخابات هيك مرات انتخابات هيك، بس اذا بيجي لعيب جديد بده يفوت على الملعب بضبوا كلهم على بعض وما بيخلوا. مثل ما عملوا ببيروت مدينتي. 100%. ما في ولا حزب بلبنان منه محالف بنقطة من نقاطه آخر 15 سنة مع كل باقي الأحزاب. يعني القوات آخر 15 سنة تحالف على القليلة مرة مع كل باقي الأحزاب اللبنانية، العونية تحالفوا بنقطة من النقاط مع كل الأحزاب، الكتايب كلهم، وبتحقق يعني كلهم، ما في، إن كان يا بانتخابات طلابية يا بانتخابات بلدية يا بانتخابات نيابية يا بانتخابات نقابية، في محل بيتحالفوا كلهم مع بعض. so بنسبهم انه كل انسان يقدر يخبر لحاله بجيشه انه نحن غير عن البقايا. مثلا شفنا جبران باسيل طلع اتهم نبيه بري انه هو بلطجي تيشد جمهوره، انه انا عم حارب الفساد يلي هو مشخص بدماغ جمهوره بنبيه بري. واول ما خلصوا الانتخابات جابوا نبيه بري رئيس برلمان. so في هالتلاعب بالواقع يلي بخلي كل واحد يخبر حاله الخبرية اللي بده. هيدي اول نقطة يلي بتخليني انا بطريقة كثير سهلة اقنع حالي انه هيدا الحزب بعده منيح. ثاني نقطة هي شيء اسمه cognitive dissonance، التنافر الفكري، انه اذا انا ميت لي ناس بالحرب من القوات، بيي، عمي، قرابتي، ما حاتخلى عن هالشيء. اذا انا الزعيم دفع لي قسط المدرسة تبع ابني وابني صار هلا بلندن وعم شوف حالي فيه، ما حانكر الجميل. انا المقاومة امنت لي بيت وقتها ما حدا كان عم يتطلع فيي، اما اذا انا بعكار اما بمناطق متروكة من الدولة، ال dissonance cognitive، ال contradiction انا اتخلى كثير عالي، ما بقدر اعمله. وفي ثالث نقطة يلي هي الخوف. وقت يكون في انتخابات، هل انا بدي اروح صوت لبيروت مدينتي وما حيربحوا وما بعرف هن مين؟ بس حيعرفوا انك صوتت لبيروت مدينتي، ورح يعرفوا، وبعدين يمكن اتقاصص و et cetera، والضغوطات اللي حكينا عنها et cetera. بيخونوك. ايه، في بيخونوك، يا اما بيدفعوك حقه ببعض المحلات. شوف، ما صوتت لي حتى مرات على انتخابات بلديه، ما صوتت لي، ما تيجي تقول لي بدك واسطه للمدرسة تبع ابنك. وهون بنرجع على fonction ال prédictibilité. القانون شغلته مش يعمل نظام، يعني prédictibilité. انا بفرنسا القانون بخليني اعرف انه اذا عملت A رح يصير B، بقى اذا ما بدي يصير B ما بعمل A. في prédictibilité. بلبنان بتعمل A. في انا فوت هلا اكتب على فيسبوك كسخه الدولة اللبنانية وما يصير شيء، وفي بكره فوت اكتب كسخه الدولة اللبنانية استدعى التحقيق وروح على الحبس. ما في prédictibilité، حسب المزاج. حسب الزعيم. حسب الزعيم، صح. انت بدك تشوف الزعيم هو يلي بيخليك، يلي بيعطيك، او كيف فايق الزعيم يعني كمان. ايه، الزعيم هو اللي بيخليك يعني predictability. so عندنا عدة نقاط للشخص في يكون محزب، حتى اذا منه مقتنع انه حزبه كتير منيح. يعني في ناس تيجي بتقول لك انا صوتت لليستي 14 اذار لان ما بدي يربحوا 8 اذار، مش مقتنع انه هن منيح، منن بعقده صوت ضد. ايه، بس انه مجبور لانه ما في خاطر انه يربح هيداك. يعني انا رح صوت للقوات لان ما بدي خاطر انه العونيه يرجعوا يربحوا، مش لانه القوات احسن شيء. اذا بتلاقي طريقه تطير لي القوات، تطير لي العونيه، انا بصوت للقوات، ما عندي ولا مشكلة. بس طمني بالي انه ما حيربحوا هن. بس سؤال، هيدي بركي بتصير اذا بتعرف مين هي المعارضة، right؟ يعني اذا المعارضة عندها سوابق او عندها تاريخ انت ما بتعمل identifying with، رح تصوت ضده لانه ما بدك هيدي المعارضة تربح. بس اذا حدا تاني بيجي وانت ما بتعرفه، بركي تفكر انه تصوت له. اضرب اذا ما بتعرفه. again بنفضي المشاكل اللي بنعرفهم من مشاكل ما بنعرفهم. right. بيقول لك انه بيجيني مصيبة اكبر. so هيدا من الشعب. بالنسبة للسياسيين، في كمان عده سيناريوهات. انا مقتنع انه اكيد في ناس بالكتايب، بالقوات، بالعونيه، بالحزب الله، مقتنعين انه هن اشرف الناس، مقتنعين انه هن منيح. وهون بنرجع على ال rationalisation، القصة بنخبرها. في مثل بيقول homo homini lupus، l'homme est un loup pour l'homme، الانسان ذئب للانسان. شو بيقول لك يا خيي؟ مزبوط، انا صوتت، انا عملت شيء مش منيح، بس يا قاتل يا مقتول. كم مرة بلبنان بنسمع يا قاتل يا مقتول؟ تنبرر مثلا، نحكي مثلا ما بعرف بشير جميل قتل نص هو جرب يزحط نص الاخصام السياسية تبعه. بيقولوا لك الناس اللي بيحبوا بشير جميل كان حرب اهليه، الزلمة بده يحمي حاله، مجبور يعمل هيك. بيفكروا بال context. حيلا حدا كل مرة انه القوات بتقول لهم ما انتم صوتوا لميشيل عون تجيبوا رئيس جمهورية، كنا عم نزمط من البلد من كارثة، بنخلي فراغ يعني رئاسي وما بنجيب رئيس، كنا نحن عم نفكر بالبلد لل greater good يعني. لا لا ايه، اما لانه مجبورين، اما لانه ظهروا مثلا كثير مرات بيقولوا لنا انتم عايشين بعالم الاحلام، اما ال monde des bisounours، كانه شيء مش منيح تكون عايش بعالم الاحلام. بيقول لك انه ارجع على الارض، انه تعا غط، هيدا لبنان، هيدا لبنان، مجبورين، هذا لبنان، etcetera etcetera. واكيد اكيد اكيد في زعماء عارفين انه هن عم يطرقوا الناس وحراميه وسراقين وما عندهم مشكلة، لازم نتقبل انه في ناس، ما في ناس ما عندهم ضمير. اما ضمير اخر همهم اذا امهم مثلا ثبت across several continents، بعدهم متوقعين انه they want to do what they want to do. ايه، وانه لا لهم ها مصلحتهم وخلص، انه ها مصلحتهم. وهيدا الشيء مش بس بنشوفه بلبنان، بنشوفه بالشركات. ما بعرف امازون، الموظفين تبع امازون كانوا عم يفنتروا بأناني لانه ما لهم حق ياخذوا break. ما بتخيل جيف بيزوس عم يقول لحاله وهو عم ينام shit عم خلي الموظفين يفنتروا بأناني، عم يقول I'm giving a great service وعم نقدر نعمل امازون برايم. so في اكيد سياسية عارفين انه هن عم يأذوا ناس، بس لهم هيدا acceptable cost، وكتير صعب نفرق بيناتهم. منشان هيك لإلي ال intentions مش كتير مهمين، ومنشان هيك انا معلق بالكلهم يعني كلهم. يعني يمكن انت النايب تبعك عن جد ادمي، وكتير مرات تلاقيت بسياسيين محزبين وعزمت اما حكيوا معي عم تلفنوا لي اما ما بعرف شو، وقت احكي معهم انا مقتنع بمصداقيتهم. يعني حكيت مع نايب اخر مرة، انا مقتنع انه هو مقتنع انه هو ادمي، بس جربت افسر له انه ما باخر همه، انه اخر همه لازم تفل. اذا انت عن جد ادمي لازم تفل. إيه؟ لازم تفل، اجى وقتك خلص خلص. انه okay انت ادمي، بس تقبل انه في غيرك ادمي كمان، واحسن نجيب حدا غيرك. مع انه انا مصدقك، يعني عن جد انا مصدق انه انت عم تجرب تعمل المنيح، مش شغلتي اجي شارعك على نيتك. ما في يجي لك انا بدماغك لا انت ازعر، انت يمكن ادمي بس في ناس غيرك اوادم، وافضل انت تفل. اذا ما فيك تتقبل هالشي، اخر هم نيتك. Comprendre c'est pas justifier. اتفهم حدا مش يعني برر له. انا بشتغل بعلم النفس وعملت stage بمستشفى هون psychiatrique، وين كنت لازم شوف ناس pédophiles، مجرمين، etcetera. ومرات لما كنت احكي معهم ويخبروني قصة حياتهم، بتفهم كيف وصلوا يقتلوا حدا ام يغتصبوا ولد حتى مرات، بس تتفهم مش يعني تبرر. في اتفهم بس ما بتقبل شو عمل. انه هول هن ال mental gymnastics اللي اخذهم كرمال يقدر يوصل للهدف. او إيه، اما يكون يغتصب وقت كان صغير واهله خبطوه identification à l'agresseur، whatever. Comprendre n'est pas justifier. في اتفهم كيف انتم فكرتوا انه شو عم تعملوا منيح، بس الواقع هو انه منه منيح. واذا انتم عن جد مقتنعين انه بدكم تعملوا منيح، please فلوا، بدل ما تجربوا كل وقت اقنعونا ان انتم منيح، لانه ما حنقتنع، لانه عايزين نكون راديكالية. البير، عندي كمان في بعض شغله كمان بدي اسالك اياها، هي عن كنت عم تحكي كيف الاشخاص بيصوتوا امرار لحزبهم لانه for X Y reasons كرمال هديك ما يطلع او whatever. هذا الشيء كمان بيطبق على الجيل الاصغر؟ اكيد. يعني انا عم جرب افهم انه كيف شخص ما عاش الحرب الاهلية، او كيف ما بيعرف شو يعني يمسك باروده او يساعد رفيقه او يشوف هذا الشيء، يرجع يصوت لواحد زعيم ما بيعرفه بركي، بس لانه بيو بركي كان يحبه او كان معه بال military. مش بس بيو، في again تجيش اعلامي. سمعت الحلقة اللي عملتوها مع المؤرخ، نسيت اسمه، sorry، شارل حايك. شارل حايك. ما عندنا تاريخ مشترك. كل واحد عنده السردية تبعيته. كل واحد عنده السردية تبعيته. عندنا فساد دينية كتير قوية، حقوق المسيحية، خطر على الاقلية، الدروز، الشيعة يلي بيعتبروا انه هن مضطهدين ومنسيين، السنة، etcetera etcetera. So في كتير leviers، في كتير عوامل فيك تستعملهم لنعمل شو بنسمي بلبنان شد العصب عند كل الاجيال. لانه اذا انت مؤمن مثلا ماروني، كثير صعب لك تتقبل انه بدك انه في ناس بدهم دولة علمانيه، لانه كثير هين حدا يقنعك انه العلمانية هي basically ما يكون بقى في ديانات، وانت اقلية رح تطير، انت ارض مرشربل، شو بدك تعمل؟ so وبعدين ثاني نقطة هي الجامعات. الاحزاب كثير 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 موجودين بالجامعات، ان كان الجامعات ال publiques اما الجامعات ال privées. so كمان بيصير في كثير تجيش كثير بكير. واخر نقطة هي المدارس، كمان المدارس ما عندنا curriculum commun في يتعلم شو ما كان. so التجيش ببلش كثير بكير، ولالي هيدا تقريبا غسيل دماغ. اكيد اكيد غسيل دماغ man، يعني واحد impressionable هو صغير بتعطيه شو ما كان وبيصير مثل ما بدك اياه. so نحن عم نجرب نعمل كمان غسيل ادماغ بالاخر، لانه هيدي هي الديمقراطية، هي انه كل واحد يجرب يقنع الثاني من الخبرية تبعه احسن من الخبرية الثانية. الفرق انه نحن اضعف، بس انا وقت اكون انا وقت اكون عم جرب اقنع حدا عم جرب كمان اغسل له دماغه. بس بس البير نحن كمان عندنا facts، عندنا يعني عندنا factual evidence انه هذا الشيء ظابط، هذا الشيء منه ظابط. يعني عندنا facts، بس عندي كتاب هون اسمه Culture of Fact، وما في alternative facts. لا بس انا مثلا membre هون في شيء اسمه CSA، Conseil supérieur de l'audiovisuel، اللي هو ال instance، وانا membre بال panel تبع ال CSA pour la lutte contre la désinformation en ligne، كيف بنحارب ال fake news وكل شيء. Fact is relative term، لانه fact منه شيء absolute، ما في شيء اسمه fake news و vrai news، في continuum. Fact بيروحوا وبيجوا. اذا بناخذ تاريخ لبنان، ال facts كثير اقل موجودين من انه مثلا المي بتغلي على 100 درجه. so حتى بال facts في عندك interprétabilité. والمشكلة في شيء اسمه asymétrie argumentative، يعني وقت انت عم تناقش مع حدا ما نكون على نفس المستوى. رح اعطيك example عم يصير هلا، مثل مثلا بال vaccines. ال asymétrie argumentative بال vaccines هي انه مثلا اذا انا بدي اقنعك تعمل vaccine، بدي اقنعك 100% انه ما في خطر عليك، sans l'ombre d'un doute. لازم انا اشتغل تأوصل على 100% persuasion تقنعك تعمل vaccine. بينما اذا انا بدي اقنعك ما تعمل vaccine، بدي بس اقنعك 1%، بدي اقول لك انه انت بدك عن جد تخاطر يحطوا فيك chip تعمل 5G من بيل جيتس. so الشغل يلي بدي اشتغله انا تقنعك ما تعمل vaccine كثير اصغر من الشغل اللي بدي اقنعك تعمل vaccine. بلبنان عندنا كمان هال asymétrie argumentative. انا مثلا بدي اياك تصوت للعونيه ام للقوات ام لحزب الله ام للكتائب ام لحيالله حدا من الاحزاب الموجودة، بدي بتعرف انت هالشيء، عندك familiarité معه. so ما عم غير لك العلمانية، ما عم غير لك ال constitution تبعك، ما عم غير لك كثير قصص، عم اقول لك انه خلينا نحمي شو بعد شوي باقي. بينما اذا انا بدي اقنعك، sorry هالقد، بينما اذا انا بدي اقنعك تصوت لناس ما بتعرفهم، بدي اقعد افسر لك شو العلمانية، فسر لك شو ال evidence based politics، فسر لك شو ليه بدنا نكتب كتاب تاريخ، شو رح يقول كتاب التاريخ، مين عم هل رح يخبر انه اذا بنرجع نصير جميل هل so ال asymétrie argumentative بتخلي انه في group بده يعمل شغل كثير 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 اكبر من group ثاني. وهيدا الشيء ما بنحكي عنه كفاية، انه اذا انا بدي اروح على جامعه وبدي اقنع طلاب تصوت لليستا indépendante، شغلي هون، لانه الجامعة يعني ليش هالقد، ومن هيك عم يبلشوا يربحوا الليستات. ايه مشان هيك زبطت، عم تزبط معهم. ايه لا وبيعرفوا التلاميذ كمان، يعني بيعرفوا التلاميذ معهم. نرجع على الانسان حيوان اجتماعي، في familiarité. بس اذا انا بدي اعمل نفس الشيء على صعيد انتخابات نيابية، هل معين وميديا فيني يروح يناقشوا مع فلاديمير بوتين بينما انا بعرف انه محمد رعد معرف على لافروف؟ هل معين وميديا فيهم يقفوا راس لنتنياهو؟ هل معين وميديا فيهم يعملوا يلوفكوا وقت حزب الله رح يجربوا يقطعوا سلاح على ال port؟ هل فيهم يوقفوا الحدود مع بشار الاسد؟ هل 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 هل, هل بتصير الشغل يلي معين وميديا بدهم يعملوه كثير اكبر من الشغل الخرا اللي عم يعمله جبران باسيل، بس عندي familiarité معه، في سوابق. so مش كثير اصعب. دبرستنا. قلت لكم انا الامل مش اصحاب، انا اقول امل. لاحظنا. في كمان شغله كنا عم نحكي عن مدى، كنت عم تحكي كيف العالم عم تشوف المعايير الغلط، يعني عم تشوف العالم بالشارع اذا في عم بينزلوا كفاية، اذا ما عم بينزلوا كفاية، هل في ثورة، هل بعدها مكملة الثورة. في شيء انت قلته بعتقد بكتابك البير، انه امرار لما بيكون في كتير عالم حد بعض let's say بيشوفوا جريمة عم بتصير قدامهم، ما حيتصرفوا بذات الطريقة اذا في group صغير اشخاص وعم بيشوفوا جريمة قدامهم. يعني group صغير مستعد يساعد، بس ال group كبير ما مستعد يساعد. هل هذا الشيء طبق كمان بلبنان؟ so هيدا اسمه diffusion of responsibility، تفشي المسؤولية. مرات بيسمعوا الناس خبريا مثلا في حدا اغتصب بالمترو وما حدا ساعد. so في باحثين جربوا يدرسوا ليش، و effectively اكتشفوا انه اذا مثلا كان في بالمترو شخص واحد وبصير في جريمة قدامه، عنده كتير اكثر chance يجرب يوقفها من اذا كان في 10 اشخاص، لانه اذا شخص واحد بيشوف جريمة وما بيعمل شيء، كتير صعب الخبرية اللي حيخبرها لحاله يبرر لحاله انه ما عمل شيء. ارجع على البيت لحس حالي خرا انه شفت حدا عم ينسرق وما قلت شيء، شو هالانسان اللي ما بيسوى. انا اذا في 10 اشخاص بيتكل على هوليك، ليه انا بدي اروح ومش هو؟ ليه بدي بلش فيي يعني؟ شو بكب المسؤولية مثل العادة، بكب المسؤولية، بتصير بتقول ليه انا مش هو، ليه هو مش انا، ليه انا مش هو. وهيدا بتصير السلطة كثير تستعملها، مش بس الشارع، الثورة. ما خلونا، ما خلونا، ليه انا مش هو، ليه بدك يعني بلش انا؟ مثلا افتحوا الملفات، وقفت علي. ايه شو وقفت علي؟ افتحوا الملفات، ليه بدي بلش انا؟ روح مثلا العوني بيقول لك روح افتح ملفات سوليدار، سوليدار بيقول لك روح افتح ملفات صندوق المهاجرين، صندوق المهاجرين بيقول لك روح افتح ملفات صندوق الجنوب، صندوق الجنوب بيقول لك ليه بدك تبلش فينا؟ روح افتح ملفات الشمال وشوف مئاتي شو عامل، مئاتي. بصير كل واحد بكب على الثاني هال diffusion la responsabilité. وهون بنرجع على ال multiplicité des réels، كيف كل حزب بيقدر يخبر سردية لشعبه يقنعهم انه هن الوحيدين اللي بيسوا. يعني ثلاث ارباع اللبنانية بيقولوا لك حتى المسيسين كلهم ما بيسوا الا زعيمه. وهيدا ها نقطة كثير قوية بتخلق لهم système كثير résilient كثير صعب نفرطه، لانه عندهم هال multiplicité المعقول. يعني لبنان بده يضلوا كل الوقت على هوية مهوار، ما تخرب كليا لانه عم تفلت من ايدهم، وما يصير stable. صار في stable بصير في prédictibilité، في الناس تقول طيب الوضع stable رح صوت لحدا جديد. بس اذا الوضع كل الوقت مقلقز ما فينا يعني لا معلق ولا مطلق، بدك تضلك شوي واقف على حافة المهوار. so ال diffusion la responsabilité كثير بتصير موجودة، وكمان ها بتصير عند الناس اللي ما بينزلوا بيتظاهروا، بيقولوا لك ليه انتم ما عم تنزلوا؟ وين الثوار؟ وين هيدا؟ هذا كنت عم بقوله قبل. ايه هذا كنت عم تقولي قبل، كانه انت مبسوط بالوضع؟ اذا ماك مبسوط بالوضع يعني لازم تثور. ايه بس بيسالك انت وينهم الثوار؟ كانه انه الثوار هن بعرف شركة وعندنا panel وقررنا انه ما نعمل شيء اليوم، وبكره قررنا هذا في اجندة كان انه بتصير هيك الغلط، انه كنا عم ننزل نسكر ال ring هيك، وفي الخوف من المجهول. يعني كل ما عندك اقل، مثلا هاي كثير بنشوفها بال self-esteem، اذا انت عندك self-esteem كثير خفيف، اذا حدا بينتقدك بتدافع عن حالك بكثير شراسة، لانه اذا بتخسر عندك انت نقطتين، نقطة بتخسرها كثير مشكلة كبيرة. اذا انت عندك كثير self-esteem بيجي حدا بيتمسخر عليك. اذا انا عندي مع هذا بريق الشاي تبعي، عندي بس بعد هالقد شاي، اذا بوقع شوي هلا كارثة، اذا عندي هالقد شاي وبوقع شوي مثل تيزه. بلبنان كثير بنخاف لانه كل الوقت على اساس نقطة هادين، حيلا نقطة معقول نخسرها كارثة. so بدنا نتعلق فيها loss aversion، نرجع نوقع على loss aversion لانه مشبص فيها، عندي خوف كثير كبير اخسر حيلا شيء. وشو الحل؟ كيف اليوم فينا نقنع، كيف بدك تقول شيء؟ كيف اليوم فينا وصلنا هيدا انه انت ما بتحب كلمة امل ونحن ما بنحب مثلك كلمة resilience، لانه فلقنا نسمع انه نحن اللبنانية، سمعتك هيك مرة عم بتقول انه دائما بيقولوا عنا انه وين ما بتزت اللبناني بيجي واقف، ونحن هلا واقفين بالخرا. هيدا الواقع، هذا مش منيح. اليوم بهالحالة كيف فينا نقنع واحد بالتغيير؟ يعني عم بتقول انه نحن الشغل تبع كل الناس يلي بدهم تغيير جبار حد الناس يلي خلص تعودوا عليهم اللبنانية. كيف يعني انت كنت عم تحكي انه الجامعات والشغل على الارض وبس انه كحكي، اذا اليوم بدك تحكي مع حدا كيف فيك تقنعه؟ ما بعرف عن جد، ما بعرف، لانه في نوعين مشاكل، في مشاكل اسمهم mentalizable ومشاكل اسمهم non mentalizable. مشاكل mentalizable هن مشاكل فيها اقعد افكر فيهم براسي، حلهم براسي وبعدين طبق. مثلا تنقول بدي اروح زور لبنان، في اعمل planification براسي، رح فوت احجز ب ticket طياره، رح ضب الشنطه، رح اطلع على المطار، رح اعمل check in، رح اطلع بالطياره، اعمل PCR، ارجع انزل، روح من المطار، شي حدا ياخذني، اطلع على البيت. Mentalizable. في مشاكل non mentalizable اللي هي بدي اجرب، بالفرنسية بيقول mettre la main dans le cambouis، بدي اغطس بالملغوصه وانا عم بعمل اعمل adaptation واعرف كيف. بلبنان المشكلة معقدة لدرجة ما بتخيل mentalizable، وهي مشكلة كبيرة، لانه مرات وقت نكون عم نحكي عن انه بدنا نعمل قوات سياسية وهذا، بيقولوا لنا كيف رح تعملوا، وبنصير نتعجب، رح نعمل هيك رح نعمل هيك. مهم نقول ما بنعرف، رح نجرب وحسب شو بصير نتاقلم. بقى قبل ما نجرب نحكي مع الناس اللي مش مقتنعين يقتنعوا معنا، لإلي اول شيء بدنا نبلش هو انه الناس المقتنعين يقدروا يتفقوا مع بعض. اول شيء بدنا نعمل شيء اسمه ارتصاص للصفوف، rassembler les convaincus. يعني déjà الناس المقتنعين يلي نزلوا على الشارع نوحدهم، وهيدا الشيء في يكون mentalizable، فينا نتفق على من charte générale فينا نوحد فيها. Once عملنا هالشيء، هالارتصاص بالصفوف، لإلي اكيد بده يبلش الشغل بال local، وهيدا الشيء منه mentalizable. حسب كل منطقة عندها بردة فعل، عندها التحديات تبعها، رح تتفاعل بطريقة. بدنا نعمل délocalisation، décentralisation، بدنا نسمع من كل عضو من هالصفوف اللي وحدناهم شو المشاكل عنده، كيف فينا نرد عليهم. يمكن في مناطق في مشاكل مي، يمكن في مناطق في مشاكل طرقات، مشاكل علم، في مشاكل انترنت، في مشاكل تلوث. بدك تستكشف، نستكشف ونصير نبني فعل سياسي حقيقي، وحسب شو بصير تحديات نوقف بوجههم. بس ما بتخيل في حل. وهيدا السؤال مثل شوي question piège، مش شو انت سالتيني، بس وقت يحطوه علينا يقولوا لنا كيف رح تعملوا الثورة، كثير مهم نقول ما بنعرف، وما نكون مستحيين انه ما بنعرف، لانه شيء صعب، وكمان لان هيدا بخول الثاني يفوت معنا، قل له تعا فسر لنا انت كيف رح نعمل، تكلنا سوا نلاقيه، لانه ما بتخيل حدا بيعرف، لانه ما بتخيل انه هيدا مشكلة mentalisable. انا بشتغل كثير على les cas théoriques، بهمني كثير كيف القصص بتمشي، ولإلي ما في cas théorique على كيف واحد في يحسن لبنان. في شغل لازم ينعمل، بدنا cadre exploratoire بالاول، استكشاف، نجرب على كل الاصعدة. لإلي بده يبلش بال local، على الدوائر الصغرى، نبلش ننزل على انتخابات بلديه، نبلش نفوت على المجالس البلدية، على المجالس الطلابيه، على المجالس النقابيه، على المؤسسات، الشركات، الاتحادات، الجمعيات، بالضياع، بالمدن، ونعمل شغل adaptatif door to door. ما بتخيل في حل مبني ونقول كثير هين رح نعمل مجلس تأسيسي، اما رح نعمل constitution جديدة، اما رح ننزل انتخابات النيابية. ننزل انتخابات النيابية ما حيصير شيء. ها انه ما بتعتقد حيصير شيء؟ لا، it's one brick. Best case scenario نزلت على الانتخابات النيابية وكسرت الارض، جبت 30 نايب، وبعدين رح يوقف كلهم ضدك. لازم نتذكر كل وقت انه الاخصام تبعنا هن واحد، وقت يصير في خطر بيمشوا كلهم مع بعض. فرجونا اياه 100,000 مرة، 100,000 مرة. صوتوا كلهم لنبيه بري، كلهم صوتوا كلهم لرياض سلامه، كلهم. يمكن عم بنسى حدا، عم حدا شخصين، بس انه at some point كلهم صوتوا، بيصفوا مع بعض وقت عايزين. صوتوا كلهم لميشيل عون، صوتوا كلهم لميشيل عون 100 مرة، صوتوا كلهم لحريري 100 مرة. وقت يحسوا بخطر بيصير في ارتصاص بصفوفهم، تحالفوا كلهم مع بعض، كلهم، كل الكومبينوزنات بالاحزاب اللبنانية انعملوا على القليلة مرة اخر 10 سنين، على القليلة مرة. كل الاحزاب تحالفوا مع كل باقي الاحزاب على القليلة مرة. في بعد اخر سؤال شوي مش hors sujet، بس شغله عم صارت فيي مش من زمان، كنت بدي اسالك عن هذا الشيء. من كم يوم صاروا مشاكل بشيخ جراح، ولاحظت يعني لاحظت في كانه انفصام عم بيصير بحاله، لانه كنت شوف شو عم بيصير، عم بيقتحموا مثلا مسجد الاقصى، عم بيفوتوا، عم بيكبوا قنابل، عم بيكسروا بالعالم، عم بيطردون، عم بيشيلون من بيوتهم الى اخره. وبعدين بعد ما بعرف يعني هن كمان بيعزمونا على lives، يعني بشوف literally شو عم بيصير، واحد عم بيركض من مسجد الاقصى وعم بيقوصوا عليه، يعني ما في gatekeepers اذا بدك. دغري بعد هذا الشيء عملت swipe ونقلت على فيديو بيضحك، cat video or whatever، وقعدت عليه. مش انه completely نسيت اللي صار، بس تذكرت كيف من زمان مثلا لما جدودنا لما سمعوا انه المانيا فاتت على بولندا بال 1939 سمعوها بالراديو، وكان عندهم وقت يفكروا شو عم بيصير و what is going to happen بعدين، وكان عندهم اذا بدك هيدا ال mental flexibility شوي يستوعبوا شو عم بيصير. وكمان اهالينا مثلا لما كانوا عم بيشوفوا العراق عم بتفوت على الكويت بال90 او 91، كانوا قاعدين قدام ال TV عم بيحضروا اخبار وحاطين حالهم بال mindset انه نحن we're here to absorb information. بس بعتقد الجيل هلا، ما بعرف، هيدي قلتها من قبل كمان على البودكاست، لما بيروح على انستغرام او حيلا مواقع التواصل الاجتماعي عم بيشوفوا ال information وكمان رايحين يعملوا zone out شوي، يفضوا دماغهم. بس لما يصير هيدا الشيء بيصير في عندك مشاهد مثل شو صار بمسجد الاقصى، وبذات الوقت قصص تافهة اكثر، ايه؟ تافهة completely useless. يعني حسيت حالي انه I'm becoming، انا personally ما بعرف اذا هذا الشيء كمان بيطبق للبقيه، بركي العالم فيها تقلنا، بس عم بيصير في desensitization كانه، وحاسس انه ما بعرف، مش العالم عم بيصير مجنون اكثر، بس بركي انا عم بيصير في عندي هال ambivalence وما عم بقدر المس عن جد شو عم بيصير because of this bombardment of content. طولت شوي بالسؤال بعرف، بس قلت بدي اسالك اياه لانه انا كثير كثير ما بوافق مع احسن ما بوافق مع القراءات بركي، لانه وقت نعمل دراساتنا الجيل الطالع مثلا كثير اوعى من الجيل اللي قبله، ان كان على climate change، يعني fake news قصص. بس كمان في شيء اسمه proximity bias. في نظرية، انا كل وقت اجي بجرب يكون عندي catégorie، ما بحب اعطي رايي الشخصي، رايي الشخصي اخر هم، بجرب انه ساعد من شو بعرف. اسمه the monkey sphere. The monkey sphere هي قديش انت فيك تهتم بشيء. خبرة خبري، تخيل عندك كلب، حدا منكم عنده كلب ولا بسينه اما حيوان؟ إيه، انا عندي بسينتين وكلب. zoo. إيه. عندي zoo، عندك بسينتين وشو؟ وكلب. كلب. تخيلي كلبك مات، رح تزعلي كثير لا؟ ايه اكيد. اذا ماتت بسينتك رح تزعلي كثير. اكيد. تخيلي عندك 20 كلب، مات واحد منهم، قد رح تزعلي؟ اقل. اقل. عندك 50 كلب، مات واحد منهم. اذا عندك 100 كلب، so في باحثين بركي ما بنتبه. ايه، في باحثين جربوا يحسبوا كم شخص، كم رقم فينا نكون بعدنا بنزعل عن جد اذا مات. ال monkey sphere شكلها للبشر، للانسان is around 200 to 250. في يكون عندنا 200 250 meaningful relationship وين نزعل عليهم. انت شفت شو عم يصير بالشيخ جراح وبعدين عملت swipe وكانه نسيت، بس لو صار انفجار البار قدرت تعمل swipe وتنسى؟ ابدا. no، ما قدرت. Proximity bias. بالاخر واحد بده ينقي على شو هيدا بيعصب. وساعتها هون بصير في شيء اسمه metacognitive control، بدك كثير تعمل effort تروح ضد حالك. في philosophe des sciences فرنساوي اسمه باشلار كتب كتاب اسمه Penser contre son cerveau، تفكر ضد دماغك. بدك تمشي ضد دماغك تتقول لحالك رح اعصب على شيء بعيد عني. مثلا ما بعرف انا اذا بتموت، اذا موت حدا من عائلتي كثير بزعل، بس يمكن جاري ماتت ستة امبارح ما عرفت، حتى ما حدا حيلومني عليه. في للاسف قدرتنا الفكرية كثير محدودة، دماغ الانسان عنده قدرات كثير محدودة. بنخبر حالنا انه expand your consciousness. في شيء كمان بكره هو ال self help وكل هيدول تبعت be positive، البير be positive، be positive، كل شيء وهيدول. We have extremely limited resources، بقى بدنا نكون كثير mindful على كيف عم نصرفهم. انا ما فيي اقول لحدا اقعد كل النهار وشوف كل التعتير العالم، يعني العالم فيه كثير تعتير. اذا بدك تشوف شو عم يصير ب Latin America، بفلسطين، بال climate change. انا خلقت مختبر شغل لل climate change، l'approche comportementale pour la transition écologique، كيف فينا نعمل، شو فيهم cognitive science يساعدوا ل climate change. ما بنخلص بقى، بدنا نعمل نعرف كيف نقرر على شو رح ننفعل. لبعض الاشخاص، وهذا الشيء بيخلق كثير tensions، لانه لبعض الاشخاص يعني لهم كثير مهم شو عم يصير بالشيخ جراح، ما بيفهم انه في لا بس كرمال يوضح، انا هم كثير يعني، بس حسيت إيه بس مثلا انت يعني صار همك في كثير shift. ويمكن ما فيك تتفهم ليش حدا اخر همه. رح الناس تقول وينهم الناس، فلسطين عم is being colonized، في ناس عم تنقتل، وهذا شيء صار من 1907. Exactly. بس في انا اجي اقول له للزلمه الفلسطيني، بس في ناس بافريقيا عم تموت جوع ما عندها مي وانت اخر همك. وهون بنوقع بفخ سياسي كثير بيستعمل اسمه whataboutism. تكون انت عم تحكي عن نقطة، حدا بيجي بيقول لك what about شيء ثاني. Whataboutism كان ترامب champion فيها، والاسرائيليه champion بال whataboutism. بتقول لهم عم تقتحموا، بيقولوا لك what about حماس. وهذا شيء كثير بيعصبني. اليوم بعثوا لي مثلا article بمغيان عم يحكي عن شو عم يصير، الاول جملة هي tirs de roquettes du حماس، كانه ما عم يعملوا شيء الاسرائيلية. لازم نحترم كيف كل واحد بده يعمل combat تبعه، ونقبل نعمل brainwashing. L'espèce humaine، البشر، نحن نعمل حرب influence، عم نتحارب على كيف رح نخبر العالم. هو حرب sur les histoires qu'on se raconte. بدك تتقبل انه كل واحد رح يخبر حاله خبرية، وانت بدك تجرب تغسل له دماغه تقنعه بخبريتك. وبدنا كلنا نكون كتير lucides انه كلنا عم نجرب نعمل manipulation لبعض. السؤال هو مين رح يربح؟ شغله انستغرام تعمل لك manipulation، تضلك على انستغرام. اخر همهم عم يفرجوك بنات، basketball، تعتير، بسينات، شباب، رياضة، nutrition، etcetera. بدهم اياك تضلك على انستغرام، بدهم اياك تضلك على فيسبوك. شغله activists تضلك على ال page تبعهم، شغله البودكاست تجيبوا listeners، لانه انتم مقتنعين انه ال message اللي عم جربوا توصلوه is worth spreading. وبالاخر c'est la guerre d'influence، كيف كلنا رح نقدر نحارب بعض. هيدا النقطة لازم كثير ننتبه ما توقعنا بفخ ثاني يلي هو ال relativisme، انه du coup كل شيء بيساوي بعضه، مثل fake news و real news، ما يعود في واقع. لا، في قصص مزبوطه، في قصص مش مزبوطه. مش نفس الشيء الاسرائيلية والفلسطينيه، مش نفس الشيء الابارتايد تبع South Africa، مش نفس الشيء ال esclavage. بس بدنا نتقبل كمان انه في ناس بيعتبروا انه البيض اهم من السود. انا شغلتي حاربهم، بس بدي اتقبل انه انا شغلتي حاربهم، لازم اخذ بعين الاعتبار شو هن عم يفكروا، واتقبل انه comprendre c'est pas justifier. يعني انا اقدر اتقبل. اخر مرة كنت عم بعمل محاضرة، من وقت كنا بعد فينا نعمل محاضرات، بعمل انا محاضرات هون بسينما مرة بالشهر، وكان في بالجمهور مرات بيجي ناس، حدا raciste كان عم يقول لي انه la colonisation شيء منيح، وصلت للناس علم و modernisation طرقات و etcetera، وانه l'homme blanc مشى savior complex. يعني قلت له كثير هين، انا زي ما بشتغل على cadre théorique كيف بيمشي القصص. قلت له عظيم، انت بدك تقول لي انه البيض اذكى من السود مثلا، okay، فيك تفسر لي شو يعني واحد اسود؟ واحد اسود يعني عنده ميلانين بجلدته اكثر من واحد ابيض، هيدي شو يعني عنده؟ okay، انت بدك تفسر لي كيف ال taux de mélanine بالجلده بال épiderme عم ياثر على capacités cognitives بالدماغ. اذا ما عندك طريقه تفسر لي كيف taux ال mélanine، ال molécule اسمها ميلانين بالجلده، عم تاثر على ال capacités cognitives بالدماغ، انت عم تقنع حالك قصة انا ما عندي accès عليها، لانه هاي قصة انت عم تخبرها على حالك. وك animaux sociaux نحن لازم نقدر نخلق une réalité partagée، لازم نقدر ناخذ نقنع واقع مشترك. الواقع المشترك لازم يكون accessible لكل الناس، لازم يكون كل الناس تقدر تتوصل عليه. هون بنوصل على الفكرة بين مش كل شيء بيساوي بعضه. اذا انا مثلا مرات كثير بشوف على الانترنت صوره على الارض مكتوب رقم، ما بعرف اذا عندي قلم هون، رح نجرب نعملها هيك هيك، واحد واقف هون، واحد واقف هون، بيعملوا mirroring، الكاميرا بيعملوا mirroring، sorry. لا لا، واحد بيشوف يعني، واحد بيشوف 6، واحد بيشوف 9، واحد بيشوف 6، واحد بيشوف 9، واحد بيشوف 6، واحد بيشوف 9. مزبوط. هيدي réalité commune اثنيناتهم، مش مشكلة واحد يشوف 6 واحد يشوف 9، لان يلي عم يشوف 6 في يقول للي عم يشوف 9 تعا من ميلتي لحتشوف شو انا عم شوف. المشكلة اذا بيجي حدا بيقول هيدي مثلا 4، ام هيدي شجرة، ام هيدي ديك، ما بيعود في réalité partagée. وهيدي هي المشكلة. كيف بدنا نخلق نحن une persuasion accessible تقدر كتير ناس توصل لها اذا بيعملوا this mental flexibility؟ الخطر هو وقت نعمل des réalités منن accessibles، يلي هن مشاكل ال fake news، يلي هن وقت ما تعود انه vaccines cause autism، منا réalité partagée، هيدي myth حدا اخترعه منه موجود، ما في. يعني بعمل انا research ما بوصل له، vaccine do not cause autism. انا اجي اقنع حالي انه شو في réalité inaccessible، بيض اهم من السود، مش مزبوط. ما في un cadre commun في يفسر ليش حدا عنده ميلانين اعلى بجلدته في يكون اقل ذكي ام اكثر ذكي. ال taux de mélanine ما بيأثر على القدرات الفكرية تبع الانسان من Homo sapiens sapiens. so بدنا نعمل بدنا نعمل حرب influence بين بعض على الاخبار نخبرهم لبعض، وبدنا نقدر نخلق récit accessible. بلبنان اذا بنرجع، sorry جوابي طويل بس لان فكرة منا كثير هينة نمرقها. اذا بنرجع على لبنان، الاحزاب بيخلقوا une réalité accessible بس لمناصرينهم. صح. ما بهمهم يعملوا une réalité accessible aux autres. ايه، ما بيجربوا يقنعون. ايه، ما بهمهم. نحن عم نجرب نخلق une réalité accessible لكل اللبنانية، ونطلب منهم زيادة يتخلوا عن réalité لانهم كثير هينة. في شيء اسمه cost of entry. cost of entry لواحد عوني يقنع حاله بالعونيه، ولا واحد حزب الله يقنع حاله انه حزب الله منيح، ال zero. cost of entry انه يتخلى عن هالقصة ويجي يقبل قصة كثير اصعب وكثير اكثر complex، لانه بدك اكثر لبنانية يتقبلوها، كثير اصعب. so نرجع على سؤالك الاساسي، لأن كل مرة بجرب ارجع على السؤال الاساسي تبع ال social media وانستغرام وال swiping. ما عندنا des données objectives انه الناس من وراء هالشيء عم تصير اقل بهمها واكثر. وهيدا الشيء اللي عم نعرفه هو انه هال platforms بفرجوك whatever is needed تتبقى على ال platform تبعهم. This is the common reality تبعهم. ما بهمهم شو عم بيصير فيك طالما انت على ال platform تبعهم. انا مثلا بال CSA عملنا audition، عملنا audition كالدوله الفرنسية او كال CSA الفرنسي لممثلين من فيسبوك، من انستغرام، من تويتر، لانه بيعملوا شيء كثير وسخ. هن في قوانين موجودين déjà لل diffusion de l'information، la diffusion des services. اعطيكم métaphore كثير سهلة. في قانونين، في كثير اكثر بس رح نقول انه في قانونين. يا اما انت بتشتغل مثل EDF، شركة الكهرباء، شركة المي، basically انت pipe وبتوصل كهرباء وما خصك شو بيعملوا الناس بالكهرباء. في انا بالكهرباء اللي عم توصل لي كون عم بعمل قنبلة، اما كون عم دور الغاز تبعي، اما عم بطبخ سباجيتي، و EDF ما خصهم. اذا بكره انا بستعمل كهرباء تعمل connection على لابتوب تعمل attentat terroriste، ما حدا حيجي يلوم EDF. وفي قانون ثاني مثلا لميديا ك journaliste، responsabilité de diffusion du contenu. عم يصير في éditorialisation. ميديا وقت عم تكتب article عم تاخذ قرار عن شو بدها تكتب، ال éditorialise. donc عندها هي مسؤولية على comment elle diffuse. مشكلة ال plateformes، مشكلة ال social media، فيسبوك وتويتر، انه بيلعبوا على الحبلين. يعني بنفس الوقت بيقولوا لك نحن ما خصنا بشو عم ينكتب. so اذا انا حدا طلع كتب على فيسبوك hate speech، ما خصني. انا كفيسبوك ما خصي. so بده يكون مثل EDF، مثل شركة الكهرباء، مثل شركة المي، انا عم اقدم service وما خصني بشو بيصير بال service. بس بنفس الوقت اني عم يعملوا مثل ال journalistes، لان عم يعملوا éditorialisation du contenu من ال algorithme تبعهم. ما عم يفرجيك كل شيء. انت وقت تفتح ال timeline تبعك، وقت تفتح ال timeline تبعك ما بيطلع كل شيء brut، بنقوا شو بدهم يفرجيوك. يمكن ميديا عندها ما بعرف 5000 friend على فيسبوك، ما بتشوف ال 5000 friend، يمكن هي عم تشوف 200 حسب ال algorithme تبع فيسبوك. so عم يلعبوا على حبلين، من محل عم يعملوا حالهم انه هن ما عندهم مسؤولية بشو عم بيصير، يعني publishers بس. تاني محل عم يكونوا editorials، editors. editors عم يعملوا ranking لشو انت بتشوف ب algorithms that are not publicly available, that we cannot have access to, so that we cannot regulate. so عندهم مسؤولية وما عندهم مسؤولية بنفس الوقت. ومن شو نحن عم نشوف behind the opacity of their algorithms، انه it seems that بفرجوك whatever is necessary تضلك على ال platform. وبمجتمع democratic هيدا مشكلة كتير كبيره، لانه ال democracy يعني public oversight، يعني يقدر الشعب يعرف شو عم بيصير. كيف بدنا نعمل وقتها شركات خاصة عم تتحكم بال débat public، بالجدل العام، جدل المجتمع، الجدل العام؟ وهي مشكلة كتير صعب نحلها. هذا الشيء بيأثر على الانتخابات، بيأثر على مصير البلد. وللاسف هدول شركات امريكية، بقى ما فينا كثير في اجندة معينة على الصعيد الفرنسي. لا، انه حتى بالقوانين، يعني لازم الكونغرس الامريكي يقطع قوانين. طيب مثلا باستراليا، ما بعرف اذا شفتوا شو صار، بس باستراليا كانوا بدهم يندفعوا فيسبوك مصاري لل links اللي عم يعملوهم لل news media الاسترالية، لانه عم يخسروا كثير مصاري. قالوا لهم فيسبوك okay، ما بقى في حدا يعمل post ولا link للصحافة الاسترالية على 3-4 اجماع. كان اذا بتعمل link لشي .com.au، فيسبوك بيقول لك you cannot post links from AU لانه نحن مختلفين مع الدولة، سكروا الحنفية. وبالاخر الدولة الاسترالية انجبرت تكسر شوكتها كرمال يقبلوا فيسبوك يرجعوا يعملوا links لانه خسروا كثير traffic. so شو بتعمل؟ وهيدي بتصير مشاكل ال capitalism، ال ultra capitalism وال ultra libéralisme، وقت يصير كل شيء privatized وتخسر le contrôle des biens qui doivent être publics، شو بتعمل؟ وهالمشكله اللي نحن واعيين فيها هلا، وهي مشكلة ال fake news وهي كل هالمشاكل، انه ما في public oversight وما عندنا بقى ردائع و mesures de force تنقدر نجبرهم يعملوا قصص، و effectively فيهم ياثروا مش بس على الانتخابات، فيهم ياثروا على vaccination، على le bien-être، la dictature du bonheur، l'image du corps de la femme، l'image du corps de l'homme، ال régime، global warming، شو عم يصير باسرائيل وبفلسطين، اي اخبار فيك تشوف هذا وكله هيدا. نحن كشعب ما فينا نعرف شو بفرجوا شو ما بفرجوا، لانه ال algorithm is private. وهي كريزه للديمقراطيه. انا لإلي من اخطر قصص للسيستمات الديمقراطية حاليا هن personal data و social media. كيف لهلا عرفنا قيمتها ال personal data. مين رح يعمل control لهالشيء؟ مين رح يقدر يجرب يظبط مين ال oversight لهالشيء؟ نرجع لكن على ال moral of the story، انه لازم نعمل واقع موحد نشتغل عليه كرمال كل واحد يقدر يكون عنده ذات ال reality، كرمال نقدر نحن نتقدم. مش موحد بس accessible للكل، لانه ما بدنا نفوت بفخ تبع ال pensée unique. يعني ما بدي الناس تفكر انه مثلا اذا نحن اذا ثلاثة critical thinkers we think about the same topic we're going to get to the same opinion. مش مزبوط. فينا ثلاثتنا نكون critical thinkers ونوصل على ثلاث افكار غير عن بعض. الفرق انه بنكون نحن in disagreement based on sound arguments. يعني في يكون عندي عكسي، في يقول okay انا فهمان وجهه نظر ميديا بس ماني موافق. بينما اذا ما عندنا طريقه نشوف بعض، ساعتها انا ما في عندي قدره اقدر احط حالي محل معين وافهم شو بده. ساعتها بقول انا ما بدي بقى حتى اعيش مع معين. وهيدا الشيء اللي عم يصير مثلا بامريكا، في كتير هلا Republicans و Democrats بيقول لك انا ما بدي بقى اعيش معهم، يعملوا بلد بلايه. I don't want to live with them. اللي عم بيصير هون كمان بلبنان، عم بيصير بلبنان كمان اكيد. ما فينا نعيش معهم، ما فينا نعيش معهم. هيدا اخطر شيء. la polarisation هي اخطر شيء ل système ديمقراطي. ال système ال démocratique شيء سخيف بالاخر. شو يعني الديمقراطية؟ الديمقراطية هي بس طريقه ل humans يقرروا مع بعض. C'est un système de délibération commun. Basically, this is what democracy is. It's a way to decide together. To be able to decide together بده يكون عندك un accès à une réalité commune. ونقطة الضعف تبع الديمقراطية هي ال polarisation. يعني الديمقراطية هدفها هي بتقول تروح من مبدأ كثير تافه، بيقول إنه إذا بتاخذ شعب بتقول لهم يصوتوا على نقطة، بيعمل شيء اسمه global distribution، بتطلع شكلها هيك. في ناس على ال extrême، في ناس على ال extrême، واكثريه الناس موجودة بالنص. global distribution. اذا صار عندك polarisation، ديمقراطية بتصير بتشبه شيء هيك. ما بقى في common reality. وفي هدول كل ما هيدول يزيحوا شمال ويمين، كل ما في اقل واقل امل يكون عندهم common reality. وبعدين الناس اللي هون والناس اللي هون بيقولوا ما بدنا بقى نعيش مع بعض. بس كرمال العالم اللي عم بيتسمعوا، رسم البير sinusoidal، يعني two humps basically instead of one hump. ايه هول للناس يلي بيسمعونا على Spotify و Apple Podcast وهيك. رح فسر. so ال normal distribution يعني اكثرية الناس بالنص والاقليه على الهيدا. مثلا طول البشر is normal distribution، في ناس قليل قصار كثير، في ناس قليل طوال كثير، واكثريتنا بالنص. وفي قصص بيكون منا normal distribution يلي هي وقت يصير في polarization، يصير في كثير ناس على ال extremes وما في حدا بالنص، مهمشين. ومش دائما منيح النص، مرات النص شيء كثير عاطل. هيدا كمان شيء لازم، مثلا ما في يكون على البيدوفيليا انا بالنص. إيه. مثل ما صوتوا بالبريكسيت، على البريكسيت، يعني الاكثرية صوتت على البريكسيت، ومش بركي مش نتيجة منيحة لبريطانيا، بس انه هيك عملوا بلبنان. Ils nous ont tous polarisés. Oui, again la polarisation بلبنان بتفيد les camps politiques، لانه اكيد لانه بتضعف المجتمع، بتخليهم يكون عندهم ايه، وبتخليهم يكون عندهم récit بدهم يتشبصوا فيه، والا تاني récit بياكلهم. so بدهم ينتبهوا تيحموا ال récit خوف من الاخر. و again يكون عندنا common reality، مش يعني عندنا common opinion. c'est في فرق بين نختلف بالراي يلي هو شيء كتير منيح للديمقراطية، عايزين يكون عندنا multiplicité des opinions، freedom of speech، et cetera et cetera، كرمال يكون في compromise، كرمال يكون في كمان multiple ways to solve a problem. ما بدنا كلنا نحل نفس المشكلة بنفس الطريقة. مثلا فيك انت تكون de droite، اما ميديا تكون de droite، وتقول okay انا تحل البطالة بدي اخفف التاكسات على الشركات تيقدروا يوظفوا اكثر. في انا اكون de gauche، لا، حل البطالة رح زيد les aides de l'État، رح زيد المساعدات الاجتماعية من الدولة تيقدروا هدول الناس هن يلاقوا حل لحالهم، ما اكون انا paternaliste معهم، ما اكون ابوي معهم. هيدي شيء كثير منيح للديمقراطيه. وبعدين بنقدمها على ال place publique، guerre des influences، يلي بيربح بيصوت. المشكلة هي اذا ميديا بتقول في بطاله وبدي حلها وانا بقول لا ما في بطاله، ما بقى في عنا in common reality. وقفت هون. وساعتها ما بدي بقى اعيش معها، لانه هي لها مهووسه بالبطاله، انا لي ما في بطاله، وبتخرب، وساعتها الديمقراطية بتفرض. So differences of opinion make democracy work better, differences of reality weakens it. خطر ال social media is to present realities, catered realities ل whoever wants it. وبلبنان effectively الاحزاب شغلتهم تخلق realities، لانه في ريبه، لانه في uncertainty، بخولهم انه يخلقوا different realities تيضلوا قراب منهم تما يقدروا يفكوا. نحن عم نجرب نقنعهم انه لا، في common reality it's worth fighting for، وكثير صعب لانه بوجهنا هن عندهم كل الادوات ونحن ما عندنا شيء. نحن بنجرب نعمل بودكاست. C'est David contre Goliath. بس على كذا دافيد ربح جوليات. ايه، الفرق انه هذا اللي هذا كنت بدي اقوله. نحن عادة نخلص الحلقة بالسؤال يعني رح يعجبك كتير، لأنه أنت ما بتحب هالكلمة، لأن بتعتبر أنه لما بيكون في أمل، the A word، لا ما بيكون في أمل، بتعتبر أنه ننطر وما بنفعل. فرح نسألك إياه، رح نسألك إياه وجاوب أنت كيف بدك تجاوب. في أمل؟ لا ما في امل. Okay، ما في امل لسبب كثير معين. الامل في نوعين امل. في الامل يلي ال intention action gap تبعنا بخلينا نفكر انه معقول نوصل، so بحمسنا نشتغل. في الامل شوي مثل جودو، ان شاء الله يجي جودو وبنقعد بننطر. الامل بلبنان اكثر بيشبه جودو، رح ننطر وبصير الامل ان شاء الله خير، ان شاء الله بكره يمشي الحال. بصير الامل بكبر ال intention action gap تبعنا، بخلينا ما نفعل. لألي لازم نتقبل انه ما في امل، تساعتها بركي بنيأس، واذا يئسنا بركي بنعصب، واذا عصبنا بركي بنفعل. التعصيب مرات في يكون شيء كتير منيح. في كتاب كتير حلو بنصح لكل الناس، كاتبه شخص اسمه بيتر جيردلوس، اسمه How Non-Violence Protects the State، Comment la Non-Violence Protège l'État. عايزين شوية غضب بلبنان، شوية أمل أقل، شوية راديكالية وشوية تفهم أقل. وما عليه الناس تعصب إذا سكرنا الطريق، أما كسرنا واجهة بنك، أما حرقنا شوية دواليب. Collateral. طالما مش هيدي تكون الغضب الوحيد، لأنه الغضب في ثلاث أنواع عنف. في أول عنف يلي هو العنف عنف الدولة يلي بتقمع الناس بطريقة كتير systémique، ما بتخليك يكون عندك شغل، ما بتخليك يكون عندك عم قوي ال brightness تبع ال screen تبع، ما بتخلي يكون عندك visibilité للعالم et cetera. ثاني عنف هو العنف الشعبي، وقت ينزل يسكروا الطرقات، بيعبر عن غضبه، بيعبر عن غضبه. وثالث عنف هو العنف ال répressif، وقت ينزل الدرك وما يخلي عمل عنف من الشعب، يقولوا ليه عم يسكروا الطرقات، شو بقى لها معنى et cetera. اخطر شيء واحد فيه يعمله هو انه يلوم العنف الثاني ويبرر العنف الثالث وينسى العنف الاساسي اللي هو la violence institutionnelle. عايزين نصور على la violence institutionnelle بلبنان، على العنف ال systémique. والامل بيطفي العنف. الامل بخلينا نقتنع انه في ايام احلى جاية، كانه رح تجي لحالها. الناس بتقول ليك الفرنساويه اخذتهم 100 سنة تيعملوا ثورتهم، كانه قعدوا ببيوتهم والثورة صارت لحالها. لا، كان في ناس مقيره معهم للموت، مشيوا من الجنوب طلعوا على باريس مشي 600 كيلومتر، راسهم تنكه تقدروا يعملوا هالشيء. التاريخ بده ناس على الارض، ما بيصير بس بالوقت. بلبنان نحن بنفكر انه النطره كفاية لتعمل تغيير. هلا رجعنا على اول موضوع يلي بلشنا فيه. ايه دايما برجع ايه نطرنا 25 سنة الكهرباء، مع انه الكهرباء شيء كتير سخيف يعني ينعمل، منه شيء كتير صعب. الناس بتقول بدك جيلين تتزبط لبنان، لا لبنان بيتزبط ب5 سنين اذا في نطر اقل، اذا في امل اقل، لانه مرة جديدة بلبنان الامل عنده هالطريقة ال résilience، انه نقدر نتاقلم نحن وناطرين يتحسن الوضع، بس ما بيتحسن الوضع لحاله. الطبقة السياسية ما عندها ولا جنس الاهتمام بانه يحسنوا الوضع، ولا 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 نقطة بهمهم يحسنوا الوضع. so بدنا نحن نعصب، ننسى الامل، يسكر راسنا ونجن. بركي بعدين وقت نخلص هال phase تسالوني سؤال مرة ثانية بقول لكم فينا نرجع على الامل. هذا من يعني جواب استثنائي، اول جواب بيطلع لنا هيك البير، يعني هذا كان بعتقد master class خاصة بال cognitive psychology وبال neuroscience. عن جد بدنا نشكرك على هذه السردة وكثير تعلمنا على العزيمة، وان شاء الله اشوفك قريبا بلبنان. يعني ان شاء الله ان شاء الله، بتخيل انا قريبا رح اروح، يعني ما عادة ما بضاين كثير بلا ما انزل، بلا ما اروح، ما بحب اقول انزل، ما بعرف ليه قلت انزل، بلا ما اروح على لبنان. اذا مرقت بقول لكم اكيد. انتم بلبنان؟ اكيد نحن بلبنان صمدون. بر عندكم امل؟ لا امتى ما بنعرف، بس عنا شوي. thank you البير. فيكم ما يكون عندكم امل، بدكم عم نشتغل. انا مثلا بشتغل كثير للبنان بلا امل، منه condition sine qua non، مش عايزين امل تنشتغل. نحن كمان دخلك على فكرة. ايه نحن كل وقت كنا عم نفكر انه هيدي كانت condition، انه بس نوصل على الانتخابات النيابية ومثلا هيدا، شفت هيدا الفخ، هيدا الفخ. في شيء اسمه l'erreur de la cause unique، انه في نقطة point de bascule اذا بيصير رح يتحسن الوضع. مثلا بدنا قائد للثورة، ام بدنا نروح على الانتخابات، ما في هيدا الشيء، ما في homme providentiel. هذا الشغل بده كثير وقت، ما في حدا رح يجي يخلصنا. c'est un travail de marathon، بده شغل كل يوم، بده نفس طويل، كثير صغيرة تتضاعف تتضاعف تتضاعف، كثير صغيرة كثير صغيرة كثير صغيرة، ما حيجي نهار رح ما في breaking point. انا بدي اشكرك لانه هلا فهمت انه انا عم بشتغل للبنان بكل الطريقات يلي انا فيني اشتغلهم، من تشرين لسرده، من لل L'Orient-Le Jour، وما عندي امل. وكتبتها مرة وبفتكر الناس فكروني انه مجنونة، بس بفتكر هيك احسن. كثير ناس ما عندهم امل وبنتي عم توقع. طيب ما حنخليك، رح نخليك تشوفها. ميرسي كثير البير، و see you soon بلبنان. see you soon. ciao، bye bye.